Alors, c'est يعني هو البرنامج يحكي على تونس، ولكن مش فقط من الناحية السياسية، نحكي على تونس من الناحية الاجتماعية، الأمنية، الثقافية، الاقتصادية. فهمت؟ عندنا برامج، وهذايا اللي كان دخلت لل site نتاع تونسنا، فتلقى فما مقترح دستور، هو مسودة الدستور اللي المقترحة على ال site هذايا، فيه الفصول en détail، وأنا نحاول هكا نفسرها à ma façon، كيفاش السلطة كيف مناش متكونة، النظام الأمني في تونس مناش متكون، النظام الداخلي، النظام الاقتصادي، الثقافي، حرية التعبير، النظام التعليمي، نظام الصحة، التكنولوجي. هذا الكل باش نحكيو عليه bien sûr en détail في حلقات. Normalement il va y avoir 16 épisodes، 16 حلقة، وكل حلقة ناخذ محور ولا ناخذ فصول نحكيو عليها en détail. ف أنا مانيش مربوطة، يعني c'est vrai مانيش مربوطة يعني بكرونولوجي معينه، اني par exemple نقول اليوم انا مش نحكي على فقط باش نحكي على السياسه، ما نحكيش على القوانين الدينيه. نجم يكون في السياسة فما قوانين نجموا نعملوا par exemple une comparaison بين القوانين السياسية الموجودة في تونس actuellement والقوانين اللي تكون ذات صبغة يعني مدنية بعيدة على الدين. نجموا نعملوا comparaison ما بيناتهم، ونجموا زاد نفسر كي يبدا النظام، كي يبدا القوانين بعيدة على الدين، وكي يبدا القوانين مختلطة على الدين، نجموا نفسروا الفرق ما بيناتهم. وعلاش لا، s'il y a هكا des réactions، اذا تحب ناس تسال شنو هما القوانين الموجودة في تونس اللي ما يعني ماخوذة on va dire من الشريعة الاسلاميه، pourquoi pas نجموا نحكيو عليه et نشوفوا شنو اللي bien sûr tout ce qui ال côté négatif الموجودة فيها، فهمت؟ فهذا الكل باش يدوم pendant 16 épisodes. Voilà, et au fur et à mesure, bien sûr, selon les réactions والأسئلة والتفاعل، نجموا نطرقوا المواضيع أخرى، مواضيع peut-être ما نجموش نحكيو، ما حكيناش عليها قبل، ونجموا نحكيو عليها pendant l'émission ou bien après، وإلا يعني نحكيو زادا الفصول المقترحة، نعطيوها أكثر détails quoi, pour que je me répète pas، فهمت؟ Et puis يعني عرفت البرنامج، c'est vrai انا نقدم البرنامج، ولكن التفاعل نتاعكم زاد هذاك هو اللي باش يثري البرنامج، فهمت؟ الاسئلة ولا الانسان qui veut، quelqu'un qui veut prendre la parole، انا زاد نجم نحكي فيه ونجم نجاوب ونجم نعطي افكار، وفهمت، بكل حريه.